فطوم فطوم حبيبتي وينك؟ يا غايب يا علاوي، علاوي حبيبي وينك؟ اجي حبيبي ما اقول ما حدك، خلنا نروح له. نروح. هلا بالحنية، هلا يا قلبي. بشريني، خاف صار شي البارحة. حبيبي شو يصير خلي يصير، ما اقول انت يمي لو حتى يشبعوني كتل عادي. ويقول لك ليش تحب فطومة؟ اخ. شو القوطية اللي يمك؟ قام تجيب قواطي. حبيبتي هذا for you، اذا طلع لنا رقم 7 ابو جنة يعطينا تاهو. هذا ابو جنة مين يجيب؟ لا والاقوى، اذا هذا الفيديو وصل مليونين ابو جنة يعطينا 17 Pro Max. بالعيب، وين الله يعطينا 17 Max؟ عمي فاطمة، انت ما تدرين ترى ابو جنة واحد عراق. هسه عوف ابو جنة، عوف ملاعب العيد، قل لي شوكت تخطبني؟ والله يا حبيبتي ربع دينار ما بجيبي، غير يصير عندي فلوس واجي خطبك. منو قال لك انا دور فلوس؟ قعدني على قوني انا اقبل بيك يا حبيبي. اوف، اروح لك فدوه. يلا خل اروح افاتح ابوي بالموضوع. ربي هيك وصير وعلى ويجي يخطبني، والله صار لك نهار وليل. فطومة حب عمري وما اقدر اعوفه، دخل اقول لابوي خليه يخطب لي اياها.